ناس رايحة لدبي، فصار الاعلانات صراحة اي اخذ، بس مبالغ كلش بسيطة، لانه انا بعدني بداية. يعني الاعلان 50,000، 100,000، حسب الاعلان وحسب تعبه هو، لانه بعدني توني بداية. تمام. قراصة شعر، خلينا نشوف. هذا شعري، هذا شعر سارة. قراصة الشعر، اوكي. هاي حبايب سويتها ويا الثوب. باو إلا فاتوا فاتوا رميناهم بالماضي وحكايات. اريد اطلق مرتي. اخذوا الرقم مال الاعلانات حبايب. شنو هاي حارة؟ لا حبايب، راح افتح live بال5 الفجر، لانه هسه الساعة 7 وحارة. حبايب، الرقم مال الاعلانات راح اخليه بال bio، okay؟ تمام. والله العظيم حبايب لا تنغشون، ترى وزني 65، والله والله 65، واذا راد يسحب كلش وزني 68. بحياتي ما واصل 70 بحياتي كلها. تجينا على دبي. شوفوا، أنا بيروت صراحة كنت، فسمعت ناس رايحة لدبي، فصراحة.